وهذا شاي الماتشا اللي خبصتوني بيه. طبعا شاي الماتشا هو يساعد على فقدان الوزن ويقوي الجهاز المناعي ويتحكم في سكر الدم ومضادات أكسدة طبيعية ويعزز صحة القلب طبعا، وبديل القهوة صحي وينطي تركيز وتنبيه ويمنع عسر الهضم والتقلصات، يخليكم تسترخون ويعدل مزاجكم. ممتاز جدا للبشرة، وطبعا يتخلصون من السموم، ومثل ما قلت وقاية من أمراض السرطان، وأيضا وقاية من مرض الزهايمر. بدل اليونيميت الصباحي بس شاي الماتشا. شوفوا بالله طيب. على فكرة صار لي اسبوع ونص دا استخدمه، غني بمادة.